السلام عليكم أصدقائي. في أول فيديو لي في القناة، هذا الفيديو سوف أتطرق إلى معرفة شمولية للهاتف. من هذا الفيديو سوف يكون انطلاقة لمعرفة مجموعة من الأمور عن الهاتف حتى تقوم فيما بعد باختيار هاتفك المناسب. ليس هذا كل ما في الأمر، فقط عليك أن تركز معي في أهم النقاط التي يجب معرفتها على الهاتف. النقطة الأساسية الأولى تتعلق بالبراند، أي اسم الشركة. لا تشتري هاتف فقط لأنه ينتمي إلى شركة معينة أيا كان الاسم، فلكل شركة إصدارات عديدة جدا لا حصر لها من الهواتف. هذه الإصدارات هناك منها إصدارات ناجحة، وهناك إصدارات أخرى لم ترقى إلى المستوى المطلوب على الأقل، أو ربما هناك إصدارات لم تنجح مطلقا. لذلك عندما تقوم باختيار أي هاتف فإنه يتوجب عليك اختيار الإصدار المناسب من شركة ضمان، أي الخدمة ما بعد البيع. لذلك عليك أن تختار الفئة التي تريد الاقتناء منها، أي الفئة السعرية التي سوف تقتني منها الهاتف. إذن في البداية سوف نحدد القيمة السعرية للهاتف المراد شراؤه. النقطة الثانية، حاجتك من الهاتف. بالنسبة للقيمة السعرية فإن جميع الشركات تتنافس في جميع الفئات السعرية. عندما تختار فئة $150 على سبيل المثال، وهو مخصص للفئة الاقتصادية، فسوف تجد مجموعة من الشركات تقدم هواتف بنفس هذه القيمة. يبقى الأمر الذي يتوجب عليك التركيز عليه هو أي من هذه الشركات تقدم في هذه السنة الإصدار المناسب أو الإصدار الأفضل، أو أي أفضل قيمة مقابل سعر. بالنسبة لحاجتك من الهاتف، هذا أمر ضروري جدا. لماذا؟ لأن بمعرفتك حاجتك من الهاتف سوف تحدد الفئة التي سوف تشتري منها الهاتف. فنجد بعض المستعملين يشترون هاتف به كماليات كثيرة هم لا يحتاجونها، يقدمون قيمة أي يدفعون قيمة مقابلة تلك الإمكانيات لكنهم لا يحتاجونها في الأصل. الأمور الواجب توفرها في الهاتف بالنسبة للفئة الاقتصادية. أول شيء كما قلنا سالفا، أي أنه لديه ضمان، أي لديه وكيل في بلدك، وهذه الفئة الأفضل فيها في حدود $150 أي 1500 درهم مغربي. بالنسبة للفئة الأعلى كذلك عليك اختيار شاشة جيدة، بطارية، والمعالج. سوف نأتي على ذكر المعالج بشكل كبير في هذا الفيديو. لماذا؟ لأن المعالج هو من يقوم بمعالجة جميع البيانات بالنسبة للكاميرا وبالنسبة للشاشة وبالنسبة حتى للاتصال. كل شيء يمر من خلال معالجة البيانات عن طريق CPU أي المعالج. بالنسبة للفئة الاقتصادية، هذه الفئة تحتاج الهاتف فقط لإجراء مكالمات واتساب، الانترنت بشكل قليل جدا. فهذه الفئة مجالها واسع جدا واختيارها يكون أسهل. فقط إن وصلت القيمة المراد دفعها في الهاتف $150 فقط، عليك أن تأتي بهاتف ينتمي إلى هذه الفئة. وهناك عدة هواتف تقدم هذه الخدمة، ويبقى على رأسهم شاومي ريدمي 9، وكذلك له منافسين آخرين لكن الاختلافات بينهم تكون أقل. بالنسبة للجهاز المذكور شاومي 9 وليس النوت، شاومي 9 مباشرة، هذا الجهاز يقدم أكثر مما يمكن أن يحتاجه المستعمل العادي. لكن ما هي كل المواصفات والإمكانيات التي تتوفر في جميع الهواتف بدرجات مختلفة طبعا حسب القيمة السعرية؟ أول شيء الشاشة. هناك من يصنف أن التصميم هو أول ما يمكن أن نتطرق له في اختيار الهاتف. التصميم يبقى اختياري بالنسبة لي، أنا لا أركز على التصميم فقط، يهمني أداء الهاتف. لكن من يهم التصميم فالتصميم أمره يبقى مرتبط بالذوق. النقطة الثانية الكاميرا. بالنسبة لمستعملي الهواتف هناك فئات مختلفة. هناك من يريد التقاط صورة عادية، وهذه الميزة متوفرة في أغلبية الهواتف. لكن من يريد كاميرا بجودة عالية عليه أن يرتقي إلى المستوى المتوسط من الهواتف التي تبدأ سعرها من $300 تقريبا فما فوق. هناك بعض الأجهزة أقل من ذلك في حدود $250 تقدم كاميرات جيدة. ومن يريد كاميرا احترافية عليه أن ينتقل للفئة العليا فلاجشيب. بالنسبة للشاشة، الشاشة تبقى لمجموعة من الناس، أي من يريد الألعاب يحتاج إلى شاشة جيدة. لا أقول شاشة بمعدل تحديث 60 هرتز وما أكثر من ذلك، حتى 60 هرتز تنفع، لكن عليها أن تكون على الأقل بجودة 1080. جودة HD سوف ترى بعض التقطعات
أي أن الشاشة وحدها كافية أن تؤثر على تجربتك. المعالج من أهم ركائز الهاتف، كل شيء يبنى عليه، لذلك عليك أن تختار هاتف من الفئة المتوسطة. نستعرض القليل منها. يطفو على السطح في الآونة الأخيرة هواتف شركة الميديا تيك الصينية، هواتف الهيليو، تبدأ من الهيليو 70 جي 80 جي و90 تي. هذه الهواتف تعتبر هواتف جيدة في الاستعمال، حتى وإن كان استعمالك مكثف، وحتى وإن تقوم بمشاهدة الفيديوهات سوف يعطيك معالجة للصورة جيدة. كذلك بالنسبة للألعاب، لا أقول بأنه ممتاز في الألعاب، لكن بالنسبة للفئة المتوسطة فهو إنه جيد. ويبقى شركة هواوي تضع لنا معالجات كيرين لديها إصدارات كثيرة. وبالمناسبة أريد أن أقول بأن كل إصدار من شركات المعالجات سناب دراجون كان أو ميدياتيك أو الإكزينوس أو الكيرين، فهناك إصدارات مختلفة، منها الضعيف جدا ومنها المتوسط ومنها المرتفع. نتطرق إلى أفضل المعالجات الموجودة حاليا، أو أفضل شركة تنتج معالجات، شركة سناب دراجون لديها مجموعة من الإصدارات. يبقى أول صنف نضعه في الفئة الجيدة 720 و 720 جي 730 و 765، هذا للفئة المتوسطة العليا. والفلاج شيب سنة 2019 كان 800 سناب دراجون 855، والآن المتصدر أو المتسيد الساحة بالنسبة للمعالجات على الإطلاق هو سناب دراجون 865، ويقال بأنه اقترب موعد إصدار سناب دراجون 875 لسنة 2021. بالنسبة لشركة سناب دراجون، هذه الشركة لديها ميزات رائعة بالنسبة للمعالجة. والحديث بالنسبة للمعالجات أن أصبحت الآن تدمج معها كرت شاشة، لم يعد منفصلا كما كان. فعندما تختار جهاز به سناب دراجون 720 فأنت بالتأكيد تختار جهاز جيد. على سبيل المثال شاومي 90. أنا ذكرت كثيرا من الأجهزة شاومي، فهذا لا يعني أنني أرشحها لأن تكون الأفضل على الإطلاق، هي مفضلة بالنسبة لي لا أنكر ذلك، لكن هناك شركات أخرى محبوبة مثل شركة الهواوي تقدم دائما قيمة مقابل سعر. هذه الشركة المشكل الوحيد الذي تواجه هو خدمات جوجل بالنسبة للمستخدم العادي الذي لا يجيد إنزال أو لا تحميل تطبيقات من مصادر خارجية ويريد تجنب تلك المشاكل كلها. لكن تبقى شركة جيدة جدا، لا في الفئة المتوسطة ولا في الفئة العليا، بهاتفها بي 30 وكذلك بي 40. بالنسبة لشركة سامسونج، تلخيصي على هذه الشركة أنها تبيع لك الاسم بالدرجة الأولى، لها أجهزة جيدة، لكن بالمنافسة مع شركة هواوي والشاومي ستجد أن القيمة مقابل السعر أقل. بالنسبة لشركة أوبو، هي شركة جيدة لكنها تركز بشكل كبير على التصميم، فدائما تجد أن لها هواتف أنيقة جدا، لكن قيمتها مقابل السعر كذلك تخسر أمام الشاومي وهواوي. أنفينكس تحاول أن تطور من نفسها كثيرا، خصوصا عندما رأينا جهازها النوت 7 الذي يأتي بشاشة تقريبا 7 بوص ومميزات رائعة، لكن عيبه أن كانت شاشة HD بلس فقط وليست فول HD. حسنت من هذا الأمر في إصدارها الأخير المطروح حاليا في الأسواق، هو أنفينكس 08، يأتي بشاشة 1080، كذلك معدل تحديث 90 هرتز ومجموعة من الميزات الرائعة في هذه الشاشة. كذلك حجم شاشة 6.85، أي شاشة كبيرة جدا. كذلك هناك مميزات أخرى في شركة أنفينكس. المميز بالنسبة لشركة أوبو حتى لا نضيع حقها، هذه الشركة تتميز بواجهة كالور اس، واجهة سلسة وخفيفة بالنسبة للمستعمل، لا تستخدم كثيرا من موارد الجهاز، وسأشرح هذه النقطة. بالنسبة لشركة شاومي، عندما تشتري جهاز بنسخة 4 جيجا رام، عندما تحاول الاستخدام ستجد أن المتبقي من هذه الرام 2 جيجا، أي أن 2 جيجا كاملة أخذتها موارد الجهاز للاستخدام. كذلك تأخذ 14 جيجا من ستوكاج فقط لنظام التشغيل، على عكس أنفينكس وأوبو. أوبو تضع واجهة خفيفة. الأفضل على الإطلاق بالنسبة للواجهة، وإن لم يكن جهاز متصدر في المبيعات في الأسواق، هو جهاز نوكيا. جهاز نوكيا يضع ستوكروم، أي أنه أندرويد خام بدون أي إضافات، ومما يسهل
الاستخدام كذلك يضع لك جهاز خفيف، وإن كان 2 جيجا فقط في الرام سوف تشعر بأنه سلس في الاستعمال، لكنه لا يقوم بتشغيل ألعاب على سبيل المثال، لا يتوفر على شاشة 1080. بالنسبة للواجهات تحتاج فيديو كامل، لأن الواجهات تختلف من شركة إلى أخرى، وكل شركة تحاول أن تضفي شكل خاص على شركتها أو على البراند الخاص بها في الواجهة، مما يزيد في الحمولة على موارد الجهاز، وبالتالي أنت تخسر بعض من إمكانيات الجهاز للواجهة. بالنسبة للواجهة نفسها، هناك من قد يطرح سؤال ويقول لماذا أصلا أشتري جهاز به واجهة، أكتفي بالأندرويد ستوك فقط، الأندرويد الخام. لأن بالنسبة لشركة شاومي واجهتها فيها العديد من المميزات التي ستنفعك في الاستخدام، لكن دون نسيان أن في هذه الواجهة أمور أخرى إضافية مضافة قد لا تفيدك، وفي نفس الوقت أنت تدفع تكلفتها من موارد الجهاز. يبقى بالنسبة لي أكثر الشركات التي أرشحها لأن تكون الأفضل على الإطلاق شاومي، هواوي، أوبو، انفينكس، سامسونج. هذا ليس بالترتيب، هذا الترتيب عشوائي، ويبقى لكل شركة عشاقها والفانز الذين يتبعوا يختارون أجهزتها. لذلك فالأمر يبقى متروك، حتى وإن أردت أن أقوم بالتقييم لا أستطيع ذلك، لأن في كل فئة هناك جهاز يتفوق على الآخر، أي أنني أجد في فئة $200 جهاز من سامسونج يتفوق على البقية، لكن في $150 ملك هذه الفئة هو شاومي. عندما أصل إلى فئة $350 تدخل شاومي من جديد، عندما أصل إلى $400 تدخل شركة هواوي، وهكذا. بالنسبة للشركات دائما تحاول أن تتواجد في السوق على الأقل في فئة سعرية محددة، لا يمكن أن تختار السوق كاملا. لذلك لا يمكنك أن تفضل شركة على أخرى، يمكنك أن تفضل إصدار على آخر أصدر في نفس الوقت. بالنسبة للإصدارات الحالية فإنه نحن على الأقل 3 أشهر إن لم يكن شهرين نجد إصدار جديد لكل الشركات، وهذا الأمر يصعب مسألة الاختيار ما بين فضليات الشركات. لذلك عليك أن تأخذ بالحسبان الأمور التي بدأنا بها في البداية: أمرين: القيمة التي تود تقديمها مقابل هاتف معين، وحاجتك من الهاتف. إن علمت هذين الأمرين بشكل جيد أنا متأكد أنك سوف تقف على عتبة اختيار الهاتف الأفضل لك. يبقى أن تضع لائحة بكل الهواتف الموجودة في تلك الفئة السعرية، مع مراعاة أن لها وكيل داخل بلدك، أي ضمان. سوف تجد على الغالب حوالي 5 أجهزة تتنافس، وعندما تدخل على اليوتيوب ستجد مقارنات بين هذه الأجهزة لترى، لا أقول الأفضل فيها، فبالنسبة لي حتى تلك 5 أجهزة لا يمكن أن أقوم بالتفضيل فيها بشكل شخصي. حتى أكون دقيق، عندما أختار جهازين يتنافسان، شخص ما يريد شاشة جيدة، هذا الجهاز يقدم شاشة فول اتش دي. شخص آخر يريد الألعاب، سيجد مثلا تحديث 60 هرتز 90 هرتز. إذن صاحب الألعاب سوف يختار هذا الجهاز، وصاحب مشاهدة ومن يريد شاشة كبيرة سوف يختار الجهاز الآخر. إذن الأمر متروك لحاجتك من الهاتف. حاولت أن أتكلم بصفة عامة في كل الأمور التي تكلمت فيها. يوجد نقاط تحتاج إلى فيديو كامل لشرحها بالتفصيل، خصوصا المعالجات وكذلك الشاشة. بالنسبة للنقطة التي أريد الختم بها، أن كل مستعمل للهاتف مهما كانت حاجتهم من الهاتف يركزان على أمر مهم جدا، وهو البطارية. على البطارية أن تتجاوز 4000 ملي أمبير، أيضا أن يكون لها الشحن سريع على الأقل 18 واط، أيضا أن تعمل بالتايب سي وليس اليو اس بي سي. إن اخترت هذا الخيار سوف تكون في مأمن من أن تقوم بشحن الهاتف داخل نفس اليوم، سيكمل معك اليوم. أيضا المعالج، كلما ارتقيت في المعالج كلما كانت نسبة استهلاك البطارية أقل. أقوم بإنهاء هذا الفيديو الآن، أشكركم على المتابعة، أتمنى دعمكم للقناة، وسوف أقوم بمراجعات كثيرة إن شاء الله.